في هاد la vidéo غنشوفوا الخطوات الأولى لإنشاء موقع إلكتروني les étapes à suivre pour créer un site web ou bien des pages web. Les langages اللي غنستعملوا في هاد la vidéo هو le langage غنركزوا على بزاف على le langage HTML. بالنسبة les autres vidéos إن شاء الله غادي نطرقوا ل langage CSS et JavaScript. إذن في هاد la vidéo كما قلنا غادي نركزوا على le langage de description HTML. HTML ça veut dire quoi? Ça veut dire hypertext markup language. Donc c'est un langage de description, de balisage qui nous permet de représenter des contenus web. Alors la dernière version هي HTML5. بالنسبة لي باليز عندهم هاد لا ستركتور كما كتشوفوا معايا هنايا. كل باليز كنسدوها بواحد انتي سلاش باليز. إذا غادي نشوفوا لا ستركتور جينيرال دو لا باج ويب. بالنسبة لا ستركتور جينيرال il commence par la balise HTML et se termine par slash HTML. بالنسبة le contenu ديال هاد la page كاين عندنا on va le diviser en deux parties. كاين عندنا la partie qui représente l'entête اللي هي head slash head. entre هاد head slash head كاين عندنا كل ما يخص l'entête يعني بحال لو تيتر بحال l'intégration ديال le code CSS et JavaScript. وعندنا le plus important هو le core اللي هو body slash body اللي كيكون عندنا الوسط ديال لا باج. غناخدو هاد ليكزامبل اللي غنخدمو عليه في هاد لا فيديو. هو كيتكون من واحد لا فوتو من بعد واحد لو تكست ديفيلون اي واحد طابلو فيه دي زيماج اي دي ليان ايبر تكست. اذا كل حاجه غادي نشوفو شنو هما لي باليز اللي غادي نستعملو فيها. بالنسبه دونك لا بروميير هاد ليماج هادي. دونك لا باليز اللي كنستعملو بالنسبه لليماج هي امجي سورس. اذا امجي سورس اس ار سي ايغال يعني لا سورس فين كاينه. دونك هذه هي لا باليز اللي غنستعملو. ثم لو تكست ديفيلون هو غنستعملو لا باليز ماركي. بالنسبه لو طابلو غنستعملو تيبل سلاش تيبل. وبالنسبه دونك هنا بالنسبه لي ليني عندنا دو ليني دونك تي ار. دونك لا ليني في HTML هو تي ار سلاش تي ار. بالنسبه للسيلول هو تي دي بحال كما كتشوفوا معايا السيلول 1 اللي اونتر تي دي اي سلاش تي دي. بالنسبه لي ليان دابا باش نشوفوا لي ليان ديال بالنسبه لي تيتر ولا لي زيماج كنديرهم اونتر اش ريفيرونس. نشوفوا هادشي اون براتيك بيان سور. دونك عندنا لا باليز ايماج ماركي تيبل اي اش ريفيرونس هما اللي غادي نستعملو في دونك في لا براتيك. الو بالنسبه اشنو غادي يكون عندكم؟ غيكون عندكم واحد الدوسي بالسميه كما قلنا سيت ويب والسميه ديالكم لو نون ديالكم لو برينون يعني غير كيستيون دورغانيزاسيون. غادي تجمعوا فيه مجموعه ديال الصور اللي غنحتاجو في لو سيت ويب. كما قلنا قبل هاد الصور هادو واحد الحاجه اللي هي مهمه انكم تختاروا لو سوجي. لان لو سيت ويب غادي دير لو سيت ويب اشنو بغيتي تبريزونتي فيه شنو هي الحاجات اللي غتبريزونتي فيه. من بعد غتجمع الصور على داك لو سوجي غتحطهم هنايا كما شفتوا معايا. بالنسبه لهاد لو دوكيومون هو لو ريزولتا اللي غادي نحصلوا عليه في لا فان ديال لا فيديو. اذا نحاولوا ما امكن. هذه سيت اون باج ويب دونك كرييتها بلو كود HTML كما كتشوفوا دي ليان لو تكست ديفيلون شفتوها بيانفونو دون ما فيترين. وكاين عندنا لي فوتو كي بورت هذيك لا مان سو فورم دو ليان يعني ممكن اننا نكليكيو عليهم ونمشيو لدي زوتر باج يعني في لي فيديو سويفون. دونك شاك باج في انترنت كيف ما بغات تكون هذيك لا باج الا بغيتي تشوف لا سورس ديالها يعني لو كود ديالها باسكو إليا ديغيغ هادشي اللي كتشوف نتايا في لا فيو ديالك كاين واحد لو كود. كليكي بوطون دغوا وكدير كوداج او بيان كود سورس. كما كتشوفوا معايا لو كود سورس هو هذا. كما قلنا غالبا كيبدا ب HTML. تو سون دي باج ويب كومونس بار HTML وكاين عندنا لي باليز كاين الداخل اي لو كونتوني كما كتشوفوا معايا. اذا هاد لو كونتوني اللي كتشوفوا معايا هو اللي غادي نحاول اننا نشرحه في هاد لا فيديو. غنمشيو بشويه دونك ايتاب باغ ايتاب.
اذا غادي نمشيو هنايا كما قلنا الصور خصهم يكونوا واجدين وبالسميات كما كتشوفوا معايا. غادي نكبر شويه لافيشاج باش يبان لكم مزيان. دونك عندنا هاد لي زيماج هادو كل حاجه بالسميه ديالها، اورديناتور، سمارتفون، سمارت تي في انسي دو سويت. الوغ غادي نمشيو دابا نكريو لو فيشيي اللي قلنا بلوك نوت، يعني فيشيي باردون. قبل ما ندوزو هاد لوبسيون غادي نمشيو لهاديك لاباج اللي خدمنا عليها اللي ديجا واجده. الا بغينا نعاودو نبدلو فيها كنديرو بوطون دغوا اوفغير افيك وكنديرو بلوك نوت. ها لو كود اللي كتبنا تافيشي عندنا في لو بلوك نوت. اذا هاد لو كود هذا هو اللي مطلوب منكم انكم تكتبوه، هاد لو كود كامل. اذا كيبان في الاول بان هاد لو كود تري كومبليكي انه اول مره غادي تشوف هاد لو كود غيبان لك انه صعيب انك ديرو، ولكن غنديروه بوحده وحده. اذا غادي نمشيو بوطون دغوا نوفو وغنديرو دوكيومون تكست كما كتشوفوا معايا. نوفو دوكيومون تكست هي العمليه المهمه. غنسميه دونك قلت لكم غتسميوه اندكس، حنا غادي نسميوه اندكس 2 لان ديجا عندي اندكس. غنفتح هاد الدوسي، هاد لو فيشيي غنلقاوه بيان سور خاوي ما فيه حتى شي حاجه. Alors on va commencer notre première page web. هاد لا باج ويب هي اللي غادي نبداو واحد لا باج ويب. يلا بغينا نبداو. اذا درت html/html head/head يعني لونتيت بوحدو ولو بادي يعني لو كور بوحدو. دونك لا باليز body/body. اذا بالنسبه لو هيد غالبا كنستعملو دابا في هذه الحصه غادي نستعملو تيتل يعني لو تيتر دو لا باج. لو تيتر هذا كيكون في لا بار دو تيتر، كيكون الفوق ديال في النافيغاتور. هاد لا باج غنسميها مثلا ما بروميير باج ويب. فوالا هذا سي بور سونطريني على لو لونغاج HTML. فوالا اذا هذه دابا الا درنا مثلا افيشاج ما غادي تافيش حتى شي حاجه، تكون غير هذاك لو تيتر في لا بار دو تيتر. غنكتب دابا واحد لا فراز في لو كور ديال لا باج، يعني في الوسط لو كونتوني ديال لا باج. مثلا بونجور اي بيانفوني. هذه هي المرحله المهمه، هي اونغوجيستري سو. انتبهوا معايا هنايا، هذه هي اهم مرحله. غادي نمشيو دابا الى غادي نديرو اونغوجيستري، غادي نمشيو لتحت غادي نديرو تو لي فيشيي، وهذاك اندكس 2 غادي نزيدو لها بوين html. دونك ركزوا معايا، هذه هي الاهم حاجه بوين html. اذا شنو غادي يوقع؟ اننا غادي نلقاو واحد الفيشي اخر ماشي هذاك اللي كرينا. كاين عندنا دابا جوج، كاين عندنا اندكس 2 دوكيومون تكست وعندنا اندكس 2 سو فورم il porte la forme de navigateur يعني une page web. مسحت هذاك لو دوكيومون تكست باش ما يبقاش يتخالفوا يعني يتشابهوا ليا في سميتو. غادي نشوفوا ليكزيكوسيون ديال هذاك الشيء اللي خدمنا. ما بروميير باج هي هذه. اذا داك الشيء اللي كتبنا في لو تيتر او في لو كور هو هذا. درنا بوطون دغوا اوفغير افيك بلوك نوت. دابا حلينا هذاك لو بلوك نوت ديال لا باج. دونك كنخدمو او ميم طون في الكود يعني ديغيغ لا باج وكنشوفو في ليكزيكوسيون. زدت دابا واحد لا فراز جو مي بريزونت جو سوي بروف انفورماتيك. غادي ندير اونغوجيستري، غنمشي ندير اكtualiser. هذيك لا فراز اوتوماتيكمون كتزاد ليا في هذاك النافيغاتور كما كتشوفوا معايا مزيان. دابا باش نرجع للسطر، الا بغيت نرجع للسطر كما كتشوفوا واخا رجعت للسطر انا في الكود ما بغاش يرجع لانه ما قلتليش يرجع. دونك غنستعمل واحد لا باليس سميتها بي ار. دونك هاد بي ار رجعت لي السطر ولكن في جو سوي بروف انفورماتيك. انا بغيتها ترجع مثلا قبل يعني في هذيك جو مو بريزونت. اذا هذيك بي ار غادي نديها هنا الاول. اذا كنمشيو بشويه باش او ميم طون تفهموا اشنو بغينا نوصلوا ليه. دونك اونغوجيستري اكtualiser. هذيك اكtualiser مهمه باش تعطينا هذاك الشيء اللي درنا في الكود واش تحين يعني ساكtualiser. طيب بيان. دونك مزيان. دونك حنا دابا خدامين حنا في نافيغاتور او ميم طون خدامين في لو كود HTML. اذا غادي نمشيو دابا
غادي نخدمو على لو بروجي ديالنا. لو تيتر كيما قلت لكم بوتيك، سي اون بوتيك ماتيريال انفورماتيك. انا اختاريت لو سوجي ديالي ماتيريال انفورماتيك، نتوما اختاروا لي برودوي اللي ممكن نتوما تبريزونطيو في لو سيت ديالكم. اذا هذه سميتها بوتيك. اذا هنايا رجع السطر داكشي ما كاين حتى شي مشكل في لو كود، يعني لا سانتاكس ديال HTML هو سوبل، ما تيطلبش منك غير اون فوا حليتي شي باليس خصك تسدها. لا بلوبار كاين شي وحدين ما كيتسدوش بيان سور. اذا درنا انغوجيستري اكtualiser، تبدل لينا داك لو تيتر. طيب بيان هذاك لو كونتوني دابا اللي كاين في لو كور ديال بادي. اذا كنحاول انني نسرع شويه باش انكم دونك ما يكونش لا فيديو طويل بزاف. اذا غادي نكتب في البادي bienvenue dans ma vitrine كما كاين عندي في السيت de vente pour vendre le matériel informatique. هذا لو تكست ديفيلون نورمالمون، هذا هو لو تكست اللي كيمشي في هذاك لا بار دو ديفيل يعني كي سو ديفي. انا غادي نكتبو غير هنايا. دونك تكتب دونك درت انغوجيستري ثم اكtualiser، هو عطاني لو ريزولتا مزيان. دابا غادي نزيد ليه باش انه يكون ديفيلي، غادي نزيد ليه ماركي لا باليز ماركي. دونك وكنسدها في الاخر ديال الجمله ديال لا فراز ماركي سلاش ماركي. enregistrer toujours. هذاك enregistrer ممكن ديروها بكونترول اس، اكtualiser هي F5 بكلافي يعني باش تسربيو شويه. انا دابا في الاول كنوريكم دائما بانه راه ضروري نديرو enregistrer باش يكون التحيين ديال سميتو. اذا غادي نزيدو ليماج هنايا، انتبهوا معايا ليماج غادي نزيدوها فوق لو تكست امجي سورس. دونك هاد السورس فين كاينه عندي هاد ليماج؟ هنا ليماج كاينه عندي في الدوسي ديجا وجدتها، هي هذه اللي هنايا اون تيت كتبت فيها بوتيك دو ماتيريال، يعني هذاك البانيير. الوغ سميتها اون تيت بوين. هنا غنرد البال كاين عندي لي زيماج اللي هما جي بي جي وكاينه زيماج بي ان جي. اذا هذه ايماج اللي هي جي بي جي. غادي ندير دابا اكtualiser، هي تزادت عندي في لاباج ويب. طري بيان فوالا. من بعد غادي ندوزو دابا لتحت ديال لا فراز بيانفوني، ديك لا فراز اللي كتمشي غادي ندوزو غادي نديرو لو طابلو تيبل. دونك تي ار لا لين الاولى فيها لا سيلول الاولى هي سمارت فون، يعني قلنا لا سيلول كتكون ما بين تي دي او سلاش تي دي، يعني الخانه. واحد الخانه فيها سمارت فون يعني هذاك الرابط، واحد الخانه الثانيه فيها اورديناتور TD سلاش TD، ثم الخانة الثالثة imprimante TD سلاش TD. إذن هذا دونك من الأحسن أنكم تاخدوا ستيلو ورقة يعني ولا الدفتر ديالكم وتكتبوا فيه هاد لي باليز. مع الوقت تكونوا عارفينهم، أحسن تكتبوهم عندكم. دونك اكسسوار عندنا دونك 5 ديال الخانات في لا بروميير ليني، وكنسدو تي ار يعني سدينا لا ليني وكنسدو لا طابل. اذا كنعتبروا في الاول بان لا طابل كتكون من واحد لا ليني و5 ديال الخانات. فوالا كندير اكtualiser فوالا. دونك هنا كيبان ليا بانه عندي هاد لي زيليمون مرتبين. لا طابل ما بيناش لا طابل حيت لا بوردور ديالها زيرو اوتوماتيكمون، ولكن كاينه اون طابل تما. دابا غادي بالنسبه لهادوك لي زيليمون سمارت فون و اورديناتور امبريمونت سمارت تي في اكسسوار غنردهم يكونوا دي ليان هايبر تكست، يعني يكون رابط ملي كنحط فوق منه لا سوري كتعطيني ديك لا مان كوم كوا راه يساجي يعني دان ليان هايبر تكست كي نو بيرمي داكسيدي ا اون اوتر باج ويب ولا ان كونتوني ويب. اذا كنزيد عليهم اش ريفيرونس و كنديرو سلاش هذيك ريفيرونس خليناها خاويه حيت مازال ما عرفناش فين غتمشي لاباج. فوالا دونك ملي كتحط لا سوري كيولي كيخدم لي ليان. دابا بقات لينا لا ليني الثانيه في لا طابل.
بالنسبة باردون قبل بالنسبة لا طابل خصنا يكون عندنا في الوسط كما كتلاحظوا كاين عندنا اغوش غادي نديرو ليه واحد لا باليز سميتها سنتر سونطري زعما باش تولي هذيك لا طابل تولي كلها في الوسط مزيان. دابا عندنا لا طابل ها هي في الوسط سي بون. اذا بقات لينا لا ليني الثانيه اللي فيها لي زيماج. دونك لا ليني الثانيه فيها لي زيماج. دونك لا ليني الاولى فيها لي زيليمون سمارت فون اورديناتور امبريمونت سمارت تي في اكسسوار. غنمشيو نكوبيو هذيك باش ما نضيعوش الوقت. كندير كولي دونك كوبي هي كونترول سي كولي هي كونترول في بالكلافي. اذا انت تاوي بالكلافي. اذا كنمسحوا ديك سمارت فون وكنديروا ايماج سورس. بالنسبه لهاد ايماج سورس غادي نكوبيها ونحطها في كلشي هادو كاملين. ريتما انني ناتاشي معاهم وخليت حتى لي ليان لان حتى لي زيماج هما دي ليان ايبر تكست. خليت هذيك اش ريفيرونس. اذا بالنسبه لا بروميير ايماج غادي نمشي نتاكد من السميه ديالها. سميتها سمارت فون بي ماجيسكول و ليكستونسيون ديالها هي جي بي جي. كلهم جي بي جي الا هاد اكسسوار بي ان جي. اذا دونك كنحفظ هذوك السميات ديالهم. الا كانت السميه خطا راه ما يمكنش تافيشا ليماج بيان سور. سمارت فون بوين جي بي جي اورديناتور بوين جي بي جي. جي بي او جي هي جي بي جي بحال بحال. الا عندك حتى ايماج سميتها فيها ليكستونسيون جي بي او جي غادي دير جي بي جي في الاختصار ديالها. تما دونك عندنا امبريمونت سمارت تي في بوين جي بي جي. وكما قلنا لاكسيسوار هذيك ليكستونسيون ديالها هي بي ان جي. اكسيسوار غنشوف نتاكد واش افيك اس سي بون افيك اس. اذا خاصها واحد اس لانه الا خليتها هكا ما غاديش تخدم. بي ان جي وكندير انغوجيستري كوم دابيد اكtualiser فوالا. المشكل اللي غتلاحظوه هو ان هاد لي زيماج كياخذوا لي طاي ديالهم كما هما في الاصل. يعني تكون كبيره ولا صغيره كتكون هكا. اذا وكتلاحظوا بانه كاين واحد التفاوت بيناتهم بالنسبه وصعيب انك تلقى لي زيماج اللي هما بحال بحال في لاطاي. لهذا غادي نزيدوا واحد الحاجه مهمه في ايماج واحد لاتريبيو كتسمى هي ويدث هو لا لارجور ديالها والهايت هو لا هوتور ديالها. اذا الويدث 150 والهايت 100 بيكسل. اذا هاد ليماج هادي اللي هي كبيره غادي نديرو اكtualiser تولي صغيره تولي عندها دابا 150 على 100. كلهم غادي يكونوا بحال بحال باش يكون عندنا لو سيت مزيان. اذا غادي نكوبيو هادي سوفي باش نكوبيو هاد لي زاتريبيو اللي هو ويدث مع الهايت. هادشي راه ممكن تقلبوا عليه في انترنت. دونك عطا الله لي باليز في كل حاجه. انا غير اي حاجه اللي كنبغي نستعملها راه كنقلب عليها اكtualiser فوالا. بالنسبه كيبان لكم دابا يساجي دان طابلو. هذا هو لو طابلو. في لا بروميير ليني فيهم هذوك لو تكست ولا الدوزيام لين كاينين لي زيماج مزيان. وهو لو طابلو راه مسونطري يعني كاين في السونتر. بالنسبه للماركي حتى هي ما كايناش في السونتر الا لاحظتوا. اذا غنردها لو سونتر غادي نديرها حتى هي ما بين سنتر سلاش سنتر. حتى ليماج يعني حتى ديك ليماج الاولى هذاك لونتيت داك ليماج الاولى حتى هي تكون او سونتر. اذا اكtualiser كليكي على داك السهم وغادي تلقى بانه كلشي دابا في الوسط. غنشوفوا المشكل هو داك لو تكست ديفيلون انه كيمشي من لا دغوات من يعني لا دغوات حتى لا غوش ما كيكونش غير في السونتر تما. غادي نحددوا ليه حتى هو لا لارجور ديالو ويدث هي 800 باش تكون عنده واحد لا لارجور اللي هي صغيره. يبدا غير من ليماج باش يكون عندنا لو سيت مجموع في واحد ماكيت سي بون. لا كولور دابا كاينه عندنا لا كولور اي حاجه بغيتو تبدلوا لها لا كولور كاين عندنا واحد لاتريبيو سميتو بي جي كولور باك جراوند كولور بي جي كولور. هاد بي جي كولور ايتيغال اما غنكتبوا الالوان باللغه الانجليزيه يعني ريد بحال هكا ولا جرين ولا يعني لي كولور اللي كتعرفوا بالانجليزيه ولا نقلبوا على لو كود اكزا ديالهم في
فسميتو كيما غندير دابا البادي تا هو الريد دونك اكtualiser غتولي لاباج كلها اون روج فوالا ولو طابلو تا هو اون روج ممكن انني نبدل هذا وغادي كما قلنا غادي نديرو واحد لو كود نديرو شي سميه green مثلا ولا فوالا كنجرب هنا لي كولور اللي غيخدموا دونك السميه ديالهم باللغه الانجليزيه وممكن كما قلنا نقلبوا في الانترنت على لي كود اكزا ديالهم اي كولور بغيتي راه ممكن تقلب عليه في الانترنت ويعطيك لو كود وغتحطو تما في ديك بي جي كولور لا ليني دونك لا لينيا ديال لو تي ار كنلاحظوا بان هاد لي زيليمون هادو ملي نسونطريوهم دونك غيوليو في الوسط دابا اليني سنتر بالنسبه لهاد لا كولور كما قلنا غادي نمشي نبدلوه غادي نديرو واحد لا كولور اللي هي واحد لا كولور غريز دونك غنمشي نقلب في الانترنت نكتب كود hexadécimal de la couleur grise عطينا كيبداو بدياز لي كولور هادو دونك كتبتو تما دونك هو تبدل لا كولور غريز سي بون مزيان دونك هذا هو بالنسبه تقريبا دونك درنا ليسونسييل بقى لينا هادوك لي تكست سمارت فون اورديناتور امبريمونت سمارت تي في اكسسوار نزيدو لهم شويه في لاطاي غنستعملو واحد لا فونكسيون سميتها فونت هي لا بوليس غنشوفو لا طاي ديالها هو سايز درنا انا 5 حددت انا 5 دونك اون فوا غادي نابليكي هادو بالنسبه لهادوك لي زيليمون غيوليو كلهم بيان سور ما ننساوش نسدو فونت سلاش فونت هنا يسوفي دو كوبيي كولي باش مبقاوش نعاودو لو كود فوالا اكtualiser غيوليو كبار كما كتلاحظوا هنايا هادوك لي زيليمون انهم كبار اي اون سونتر ممكن نبدلهم حتى لا كولور نديرو كولور ونديرو لهم اون اوتر كولور بالنسبه لهاديك ماركي ديك لو تكست ديفيلون تاهي ممكن نزيدو لها في لاطاي بهاديك فونت سايز دونك هاد لي زيليمون كاملين هاد لي باليز كاملين كنستعمل دابا راه ممكن تستعملوهم في اي بلاصه دونك اي بلاصه اي تكست ممكن انك تستعمليهم هاد الطريقه هادي غادي نبدل لا كولور مثلا ديال لو تكست ديفيلون دياز 000 غتعطيني لا كولور نوار شوفوا واش غتجي مع لو ديزاين ولا غادي نديرو لا كولور بلونش لا كولور بلونش هي اف 7 اف فوالا بيان سور اللي كيعرف ديجا واحد لي باليت دو كولور ار في بي روج فير بلو راه كنستعملوهم بهاد الطريقه فوالا دونك دابا غادي نزيدو غادي نمشيو دابا لونطيت دونك سالينا تقريبا لو كور ديال لاباج غنعطيكم غير واحد لا باليز في اللونغاج سي اس اس هي ستيل تيب ايغال تكست سلاش سي اس اس اذا هادي غادي تصلح ملي كنحطو لورسكون اون سورفول لا سوري سور ليليمون يعني ملي كنحطو لا سوري فوق من هادوك لي ليان اشنو غادي يكون اش غادي يوقع بالنسبه لهاد هاد لو تكست هاد يعني هادوك لي زيليمون. Après on va changer la couleur
ديال A2.hover toujours dans le style CSS. On va mettre A2.hover color yellow يعني la couleur jaune. هنايا كيما قلنا les couleurs anglais ou le code exa. Mais كنحطو la souris يعني lorsqu'on survole la souris sur les liens il se change de couleur يعني كياخدو واحد une autre couleur. دونك هادشي تقريبا اللي كاين. دونك كما كتشوفو معايا دونك عندنا لو كود HTML هو هذا ديال لاباج اللي مطلوبة. سي بون مطلوب دابا نقادوها. غادي ندوزو دابا باش بوغ ريغلي ان بتي بو لا تاي ديال الى لارجور ديال لي زيليمون اللي عندنا في لاباج باش يكون عندهم نفس يعني نفس لا لارجور. عندنا ليماج مع لو تكست ديفيلون مع لو طابلو غادي يكون عندهم نفس لا لارجور. غنمشيو ليماج الاولى غادي نديرو ويدث. ليماج اللي عندنا في لونطيت ويدث تيكالا 800 مثلا بيكسل كيما درنا لو تكست ديفيلون باش يكون عندهم دونك l'image مع le texte défilant et le tableau ont la même largeur. نكوبيو هذاك نفس الشيء نكوبيوه نحطوه في طابلو. سي بون مزيان. دابا ils ont la même largeur très bien. دونك هادشي اللي مطلوب. دونك تقريبا اون اوبتونو لو ميم ريزولتا اللي كنا شفنا في الاول. هنا غير دي شونجمون كونسيرنون دي كولور ممكن نتوما دونك افو دو فواغ لي كولور اللي بغيتو نتوما اللي تختاروا. اي سي بون. دونك الا عندكم شي كيستيون ولا شي حاجه حطوها لي في لي كومونتير ديال لا فيديو. اي ميرسي بور فوتر اتونسيون. على بروشين فوا ان شاء الله. ميرسي.